انت كانوا عندك حبات حرقوا، فات اللي فات، هاي كملوا. كملتوا، ماشي قضية تاع تقدم ولا نتوما قزه، نتوما غير فتاته. وحنا كي نحرقوا ب 8000 اورو. 8000. 8000 واف، يعني اللي غادي يحرق، اسمعني رضوان، اللي غادي يروح يحرق ما راش دايه الجوع كيما نتوما رحتوا هروب جماعي، لا، هو راه رايح باش يشوف حياة جديدة، بالك يتبدل، بالك فهمت، يزيد يديفلوبا في حياته. ياك قلتي حنا سالينا تقاضينا. لا بصح نتوما هروب جماعي، هذه تقعد لكم في التاريخ رضوان. ما خير يروح في اسمعني، ما خير يروح في matériel شباب ويوصل مطرح، ولا يروح عومي شيخة عومي على ظهرك. صح كي تبان لك من رضوان بين نتفاهموا ولا نهود ولا شنديروا؟ ها خلينا نهضروا. الهجرة الغير سموها الهجرة الغير شرعية. غير شرعية، واش حنا عند العدو ولا غير قانونية؟ غير قانونية. الا غير شرعية، نتوما تقولوا قانونية، حنا نقولوا شرعية. ثاني يا خويا، نحن نقولوا شرعية ثاني. Illégal، illégal. Non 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 non، الهجرة الغير شرعية. الفرنساويه سميتها. ما على باليش بالفرنساويه، انا جزائرية ما عرفتش نهضر الفرنسيس. شواله ما فهمتش. كيفاش شلاوه؟ شواله، لا لا، قلت لك شواله، قلت لك شواله، ماكش تفرز الهضرة، ماكش تفرزها. واش قالت امين؟ سمعتي اش قالت؟ رضوان ما تدخلش روحك فيا، انا نهضر كيما هاك، حنا بلادنا تهضر كيما هاك. الشلاوه ما تقوليش. لا الشواله ماشي الشلاوه، شو دخلني في الشلاوه؟ انا قلت الشواله. الا ما راكش داير abonné غير abonner، ادخل ال compte تاعي وكاين فيه بزاف les vidéos شابين.